تشربيهم، وخالتي حسن صار بأرض الديار وعم تجلح ملايتها. يا ستي نرجع معلم للشاب الأول، هاد الشاب الأول ابن الحارة الأصلي، ما سكت بنوه لأنه الشاب الثاني اللي برات الحارة هو اللي اعتدى عليه، قام شال الشبرية تبعه معلم، قلب قلبتين هيك بالهواء وقدحه، شال خمس روس بضربة وحدة. قام هداك الثاني كمان ما لها ديسكور، قلب قلبتين بالهواء وقدحه وشال كمان وبلشت هد. ولك شو صار بالشاي؟ يلا جاهز. هاي أحلى كاسة شاي لأحلى معلم. أبو العباس! يا أبو العباس حق! حق يا أبو العباس! شو صار؟ عول الحريم الوالدة مدري شو صاير لها. صرخ بنت الملك يا يخنا، اصبع يا سلام مالك يا ابو. بدي جوزك وافرح فيك وشوف اولادك على حياه عيني، وكلها عضت كوسايه وبصير عمرك 18 سنه. يو يخزي العين، قل هو الله احد، بيقول المثل ما بيحسد المال الا اصحابه. لا يا حمزه لا، عم تبكي؟ لا يا ابني لا، انت هلا رجال البيت ولازم هيك تكون قدام الناس. اصحك يا ابني تبكي، لازم بتكون قوي، سمعان؟ امي خليني امشي لحالي. امشي يا مو امشي. لا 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 لا. على مهلك يا مو على مهلك. لا يا عباس، اخوك صغير على هداك دخيلك. يا حاسة حالي رجعت بنت 16 سنة، الله وكيلك، عم بقوز أمس بأرض الديار، بتقول كأني مارة. الحمد لله يا أبو، الحمد لله. إيه والله الحمد لله وألف الحمد لله. أنا ما صفي لي غيرك بهالدنيا يا ضو عيون، مشان تنور لي أيامي الباقية. يا ريحة الغالي انت الثاني، ابوك بعدين اخوك، يا وحيد يا وحيد. عملتيها فيني يا مو؟ يا ربي دخيلك هيك بتروحي وبتتركي وحيدك يا عمي.
قلبي. الله يحكي حاله. سلمي على اخوك يا الله معك. كسرتي لي ظهري، كسرتي لي ظهري يا امي. امي يا قلبي بتعب من الشام انت. امي امي يا حنوني امي. كسرتي لي ظهري يا امي. كسرتي لي ظهري يا أخي. كسرتي لي ظهري. روحي الله معك. الله معك يا غالي. الله معك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. السلام عليكم. وسواء أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. السلام عليكم. تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشر يروه بمغفرة وأجر كريم. هيك يا تيتي، هيك بهون عليك تروحي وتتركيني؟
هذا بعد ما رجعتي قوية. دوبري قلبي إن شاء الله. دوبريني شو كنتي حنونة. أنا يلي فكرتك رجعتي لعافيتك. تطلع هي صحوة الموت. الله يرحمك. الله يرحمك يا دوبري. ما بقى لي حدا غيرك. أبي راح قبل ما أشوفه. وهيدي تراحت. دخيلك. دخيلك لا تتركني. شو عم تحكي لك عمي؟ أنت بعيوني؟ بعيوني من جوا. بوس إيدك. بوس إيدك لا تتركني. بوس إيدك يا عمي لا تتركني لحالي. بوس إيدك. شو عم تحكي لك عمي؟ لك انت شعر شواربي. شعر شواربي عم تفهمي؟ تمام الحمد لله. شو وين صار يا ابو حسان كانه مانو هون؟ صهرك ابو حسان بالجامع طول الوقت ما بيرجع على البيت الا للاكل او وقت النوم. تفضل ارتاح. ايه الله يقوي. غير غدي ووشتيني. لا تظني والله انا كنت عاوزتك بجوز كلا. بس يعني ما بدي مال الشام تضرب الشيء اللي رح اقول لك عليه. لذلك حبيتك تجي لعندي لهون لنقعد انا وياك نحكي بهداوه. ايه شو عليه؟ شو عليه؟ احكي خالتي قولي. يا تقبرني يا خالتي. هي صار مارق على العزا 5-6 أيام. وأنا كمان ما بيجوز ضل عندكم، لازم أرجع على البيت. لأنه صارك أبو حسان مثل ما بتعرف رجال كبير وما بينترك لحاله وبده مين يخدمه. خالتي أنتِ كفيتي ووفيتي وعملتي اللي عليكي كتر الله خيرك، وبإمكانك من بكرة الصباح ترجعي على بيتك. مزبوط يا تقبرني. بس يعني كمان ما بيصير تعيش انت ومال الشام بالبيت لحالكم. شلون هي خالتي؟ يعني شلون ما بصير انا ومال الشام يكون بالبيت لحالنا؟ عربي لي يا هي. لك يا خالتي لا بدها اعراب ولا بدها نحو، والسيره واضحه مثل عين الشمس. انت نسيان انه البنت غريبه عنك. مال الشام غريبه عني؟ عني أنا؟ إيه؟ غريبة عنك. ولا نسيت السيرة من سالف الأزمان؟ شو عم تحكي خالتي؟ شو هالحكي اللي عم تقولي؟ مال الشام بنت أخي ومن لحمي ودمي؟ يو اتذكر لك خالتي، اتذكر منيح. نحنا وقتها قلنا قدام الخلايق إنه هالبنت بنت أخوك من حرمة اتجوزها بحلب بدون حلمكم، وعلى هالأساس رحنا جبناها من حلب بعد وفاة أخوك الله يرحم ترابه. وانت بتعرف كفاية السيرة. ايوه. وهلا يا ابني ما بيصير بكل الاحوال تعيش انت وياها تحت سقف واحد. البنت غريبة عنك. وبعدين هالبنت صارت صبية وكبرت وحليت وتجملت وصارت فلقة قمر يغزي العين حولها وحواليها. بوس ايدك خالتي، بوس ايدك. شو هالسيرة اللي طلعتي لي فيها؟ شو هالحكي اللي عم تقولي؟ لك يا خالتي لا طلعت لك بسيرة ولا طلعت لك برواية. هي القصة من أساسها هيك، وأنت بتعرف هالحكي حق المعرفة. الله أكبر. الله أكبر. يا خالتي البنت بتبقى غريبة عنك، وأنت بتلقطها عالطاير. شبنا حمزة؟ شبنا؟ طوشت لي حجري خالتي.
ما بعرف شو بدي اقول لك. ربطي لي ايدي خالتي، انا مو ناقصني، همومي لفوق راسي. لك اه يا خالتي، والله انا معك بكل شيء عم بتقوله، وانا مقدره حزنك وهمك، بس والله ما بيجوز، ولازم فاتحك فيها السيره بعد وفاه امك الله يرحمها. سلام قولا من رب الرحيم، سلام قولا من رب الرحيم. لا تتضايق يا تقبر خالتك، الحلال بين والحرام بين كمان. طب بدي اسألك، انت بتقبل على حالك صبية مثل زر الورد تعيش مع واحد غريب؟ لسه بتقلي غريبة؟ لك يا خالتي مال الشام من لحمي ودمي، بنت اخي، لك بنت اخي. اعوذ بالله، لسه بيقلي بنت اخي؟ لك نسيت يا ابني لما اخوك جابها لهالبنت قال انه بنت تاجر حلبي صاحبه، وعلى اساس انه يجي ابوها وياخدها، لكن اخوك الله يرحمه ترابه ليلتها راح بطوشه مع الفرنساويه وضعيف الطاسه. ما نسيت خالتي ما نسيت، بس هذا الحكي ما بيعني انه البنت صارت غريبه عني وانا وياها ما بصير نعيش ببيت واحد. بيرجع بيقلي بيعيشوا سوا. لك يا ابني هالبنت غريبه عنك وما بصير تعيش انت وياها ببيت واحد، فما بقى برضاي عليك. يعني بحظي بديني لو ما كان صارك رجال كبير وبده مين يخدمه لاجي انا اعيش معكم بالبيت ونحل هالمشكله من اساسها. ايه وشو الحل برايك؟ الحل انه تجي مال الشام تعيش عندي هون بالبيت. هذا الحكي مستحيل يصير خالتي، مستحيل. ما في شيء مستحيل لك خالتي، وهذا الحل اللي أمر فيه رب العالمين، وغير هيك قعدتك مع البنت حرام بحرام. بس هيك البنت راح تحس. مال الشام كبرت ببيتنا خالتي، ووعيت إنه أنا عمّا أخو أبوها، وإنه أمي ستّة. هيك فجأة صرنا غرابة عنا، هيك ما عاد نعرفها ولا بتعرفنا، بخاف البنت تصير لها شي كاينة لا سمح الله. يا خالتي شو من صار وشو من جرى، أهو ما تبقوا انتو اثنين عايشين ببيت واحد. لا إله إلا الله من هالرواية، لا إله إلا الله. يا تقبر خالتك، والله أنت شاب أختك بتعشق، وهي كمان بتفتن فصيل عسكر بحسنها وجمالها. بس أنا كنت نسيان السيرة من أساسها خالتي، نسيانها وعايش معها. منين طلعتي لي بالقصة؟ منين؟ هلا نسيان ولا متذكر، بس هي هي الحقيقة. الله يرضى عليك، وكل شيء إلا غضب رب العالمين. إيه ما الحديث هلا؟ إجا صهرك وما بدنا نحكي شيء قدامه، لأنه هو بالأساس ما بيعرف مال الشام إلا بنت أخوك. هاي الحمزة شيخ الشباب عنا، يا أهلا وسهلا، يا أهلا وسهلا. سلام يا أبو حسان، شلونك؟ كيف حالك؟ الحمد لله، فضل الله علينا، غابرنا فضل. الحمد لله. شريف عمي، شريف أول. خلي لي إياك عمي، أنا بدي أستأذن. شو تستأذن؟ بدك تتغدى عنا؟ يخلي لي إياك يا رب، غير مرة. خالتي، خليك تغدى عنا، الله يرضى عليك. غير مرة خالتي، غير مرة، مشاغل كثيرة. يلا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هوني خالتي. يا الله. خالتي. شو قلت خالتي؟ شو بدي لك يا خالتي؟ روحي الله يسامحك، نزعتيني حياتي أكثر ما أنا منزوعة، فيأتيني من حلم عايش فيه أيام وسنين. هلأ يا خالتي فيأتك ولا نيمتك، بس هي هي الحقيقة اللي ما بتقدر تهرب منها، ولازم تلاقي حل بأقرب وقت. تركيني فكر خالتي، تركيني فكر. ما بدها تفكير لك خالتي، ما بدها تفكير، والقصة مبينة مثل عين الشمس برضاي عليك بقى. لك خالتي انت شايفة القصة بهي ببساطة، الشيء اللي عم تحكيه في قلب حياة من فوق لتحت، في كركبة كبيرة. خلص هلا انا بضبضب اغراضي وبأمن على سهرك ابو حسان، وبعدين بيجي لعندكم على البيت،
عسى تكون توصلت لحد. بصير خير حالتي، بصير خير. السلام عليكم. وعليكم السلام. يا ربي شو بدي أعمل مع هالمخلوقة؟ ما بيكفي إني خايفة يعرفوا عن مريم وصالحة إنه كانوا يشتغلوا عندي. هلأ كمان بدي ساعدهم من شان المخربين قال. لك أنا وين وهن وين؟ آخ شو بدي أعمل؟ يعني اضطريت ساير الست كاميليا وإلا إيه وأنا مالي مقتنعة. يا عطرة يا عطرة دخيلك ساعديني. صرت قايل لك اكثر من 100 مره خسرت. خير على هي الطاوله مالي حاطه. هلا انت بدك تشكل ولا بدك تعاني؟ صار الشرعه قصرنا. نورت معلم. شرفت ابو ضاي. اعمل لك كاس شاي؟ تسالني؟ لا. لكن منين طلعت لي خالتي بهالقصه وهذا العمر؟ منين؟ أنا بشو هلا ولا بشو؟ والله مو ناقصني، مو ناقصني من أبو. حسبي الله ونعم الوكيل. الله أكبر على القصة. لك مالي الشام بنت أخي وما بصير من اليوم وطالع عيش معها. شي شو هلاكي؟ لك ما عم تفوت براسي منو؟ روحي الله يسامحك يا خالتي. روحي الله يسامحك على العملة. صبوحي مور معلم. روح خد شوية لحمة وخضرة وصلنا على البيت ورجع عوام. عمرك معلم. أبو العباس مو على بعضه ابنه بس معه حق. الله يكون بعونه. موتة أمه كسرت له ظهره. الله يكون معك يا معلم. معقولكم نسيان كل هالسنين انه مالي الشام مو بنت اخي؟ الله اكبر. لك البنت بنت اخي وما بشوفها غير بنت اخي اذا بتجتمع امام الارض كلها. لك العمى مربيها بيدي هدو يوم بيوم ولحظه بلحظه وكل شبر بندر. روحي الله يسامحك يا خالتي. الله يسامحك. لك ما بيكفيني حزني على فراق أمي. لك ما بيكفيني أسفي على أبو طالب. تقوم تطلع لي خالتي بهالسيرة لتزيد من ناري وغلبي وعذابي. لك أنا مو جبل يا ربي. مو جبل لأتحمل كل هالشي. مو جبل.